سوزي الأردنية بعد ما تم إخلاء سبيلها وخلاص ثبت إن هي ما انضمتش لأي جماعة إرهابية بتترحل لسجن العاشر من رمضان. تعال أقول لك إيه اللي حصل. طبعا النيابة بعد ما حققت في قضية سوزي الأردنية بسبب الإعلان اللي كانت عملته إعلان الوظائف، وقالوا ان هي بالفعل ما انضمتش لاي جماعه ارهابيه ولا حاجه، وادوا لها اخلاء سبيل. وكان المفروض سوزي الاردنيه تروح طبعا بيتها بعد اخلاء السبيل ده، ولكن ما روحتش، والجهات الامنيه حولوها او رحلوها لسجن العاشر من رمضان بعد ما وجهوا لها تهم جديده وقواضي جديده. ايه هي التهم الجديدة او القواضي الجديدة؟ لسه الى الان ما نعرفش، لكن سوزي اترحلت لسجن العاشر من رمضان، وهقول لكم بعد كده لما نعرف القواضي الجديدة اللي عليها وايه اللي هيحصل وايه الحكم اللي هتاخده. قولولي متابعين سوزي الأردنية ولا لأ، وشايفين اللي بيحصل فيها والدربكة اللي حصلت في حياتها ديت هل تستحقها ولا هي فعلا على الله؟ وهنشوف ايه اللي هيحصل مع سوزي الأردنية. قولولي في كومنتات.